السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع الجديد الذي سنخصصه طبعا طريقة أو كيفية إعداد موضوع مقال أدبي في المحور أو حول المحور الثالث الشعر الوطني. طبعا هذه الحصة هي عبارة عن إصلاح فرض للمراقبة في المقال الأدبي موجه لتلاميذ السنة الأولى ثانوي، المتعلق طبعا المحور الثالث وهو الشعر الوطني. الموضوع إذن يروم الشاب وشوقي من خلال قصائدهما الوطنية تعرية الواقع المأساوي الذي يعيشه الشعب من جهة، والتأسيس لواقع بديل من جهة ثانية. توسع في هذا القول مبينا أهم المعاني الوطنية التي دعا إليها الشاعران، مدعما بشواهد دقيقة. إذن تلاحظون أن الموضوع هو موضوع يتعلق بالشاعرين معا، يعني الشاب وشوقي، التجربة المشرقية والتجربة المغربية مع الشاب. طبعا هذا الموضوع قلنا إذن سيدرس قصائد كل من الشاب وشوقي من خلال ماذا؟ البحث في القصائد الوطنية من ناحية تعرية الواقع المأساوي الذي يعيشه الشعب، والتأسيس لواقع بديل من جهة ثانية. أفسر موضوعي أولا. ما معنى يروم؟ يعني يهدف، يعني يرغب، يعني يطمح. الشاعران في ماذا يطمحان؟ يطمحان في تعرية الواقع. ما معنى تعرية الواقع؟ يعني نقل الواقع ونقل تلك الصورة المأساوية التي يواجهها الشعب وفضح السياسات. واضح؟ فإذا الشاعران يرومان ماذا؟ تعرية الواقع من جهة، والتأسيس لواقع بديل من جهة ثانية. إذا مقاييس إصلاح هذا الموضوع طبعا حسب عدد النقاط وحسب الأفكار. نبدأ إذن بما يلي. إذن العنصر الأول هو المقدمة، وهي على 3 نقاط. مجال الأعداد، طبعا تنظرون في مجال الأعداد كيف أسندناه وتلاحظون إذن طريقة إسناده. أولا التمهيد، نقطة واحدة. ما معنى التمهيد؟ يعني المقدمة العامة. التمهيد أو ما سميناه بالمقدمة العامة. المقدمة العامة عنصر أساسي من عناصر المقال الأدبي، يعني عليك أن تشير إلى مقدمة عامة تتعلق بأي مسألة مهم. أنها مسألة تكون يعني عندما تطرح موضوعك أو تبسط موضوعك أو تدمج موضوعك يكون هنالك تآلف وانسجام وتناسق بين ما هو عام وبين موضوعك الخاص. مثال اقترحت هنا الشعر الوطني وتوظيفه في طرح قضايا العصر، يعني كيف نشأ وبزغ نور هذا الشعر الجديد، الشعر الوطني الذي جاء ككتابة أدبية تروم إذن طرح قضايا العصر. هناك طبعا أمثلة أخرى يمكن الاستناد إليها. أنجزت تمهيدا تتحصل على نقطة. بعدها تقوم ببسط الموضوع. ما معنى بسط الموضوع؟ وهو على نقطة واحدة، يعني أنك سوف تدمج موضوعك. قمت بالتمهيد العام، بعدها أو المقدمة العامة تدمج موضوعك إما كما هو أو بإعادة صياغته. مثلا نحن قمنا بتمهيد عام، بعدها ماذا سأقول؟ وفي هذا السياق نجد الشاب وشوقي كشاعرين أرادا من خلال قصائدهما الوطنية تعرية الواقع المأساوي الذي يعيشه الشعب من جهة، والتأسيس لواقع بديل من جهة ثانية. إذا أدمجت موضوعي وتحصلوا على نقطة ثانية. بعدها مراكز الاهتمام الأساسية، أي الإشكاليات المطروحة، ولا يمكن أن يمر المقال دون الوقوف على هذه الإشكاليات التي سنبني على ضوئها الجوهر. فالجوهر هو إجابة عن تلك الإشكاليات المطروحة. كيف نستخرج الإشكاليات؟ نستخرج الإشكاليات بناء على الكلمات المفاتيح. يروم شوقي والشاب من خلال قصائدهما الوطنية تعرية الواقع المأساوي. لاحظوا، تعرية الواقع المأساوي هذه مهمة وأساسية. ما معنى تعرية؟ يعني أنت ستتساءل سؤالا: ما هي مظاهر مأساوية الواقع مثلا؟ واضح؟ هذا سؤال في العنصر الأول الذي يعيشه الشعب، أو ما هو الواقع المأساوي، أو ما هي تجليات الواقع المأساوي الذي يعيشه الشعب.
بعدها التأسيس لواقع بديل، يعني أن الشاعرين أرادا أن يؤسس إلى واقع بديل. ما معنى؟ يعني واقع جميل، أرادوا أن يمحوا هذا الواقع المأساوي المزري ويؤسسوا لواقع ينعم فيه الشعب مثلا بالحرية. واضح؟ فإذا ستتساءل كيف دعا هؤلاء أو كيف أسسوا لواقع بديل، أو ما هي صورة الواقع البديل الذي يؤسس إليه الشاعران، وهكذا دواليك. واضح؟ لاحظوا في المطلوب ماذا فعلت، يعني حاولت أن أبين العناصر مبينا أهم المعاني الوطنية التي دعا إليها الشاعران. طبعا وأنت تتحدث عن تأسيس الواقع البديل فإنك ستتحدث عن المعاني الوطنية. تعرية الواقع كذلك ستتحدث عن المعاني الوطنية، منها فضح المستعمر وفضح سياساته والتوعية وغيرها من المسائل. إذن الإشكالية التي طرحناها في هذا الموضوع هي فيما تتمثل صورة الواقع المأساوي. لاحظوا أنني وضعت أداة الربط الفاء، وهي أداة استئناف. لماذا؟ لكي أربط بين مقدمتي، يعني التمهيد أو المقدمة العامة وبسط الموضوع، مع ماذا؟ مع الإشكاليات، فيكون عملي مقالا أدبيا مسترسلا. وطبعا وما هي خصائص الواقع البديل الذي أسس إليه الشاعران؟ إذن فيما، لاحظوا الماء كيف تكتب وليس فيما بالمد، لأنها في وضع أو في سياق استفهام، وقد تعرضنا إلى هذا في شرح نص علامة وإلام الخلف بينكم، إلامة وعلامة كذا. يعني تلاحظون أن عندما تكون الماء في سياق استفهام إذن تفقد أو يحذف منها المد. المقدمة كلها على 3 نقاط، يعني أنجزت مقدمة سليمة، تحصلت على 3 نقاط على مستوى المنهج، وربما نقطة ونصف على مستوى اللغة والأسلوب وحسن الانتقال، يعني تضمن 4.5 في ماذا؟ في المقدمة فقط. نمر إلى المرحلة الموالية وهي الجوهر. وعندما نتحدث عن الجوهر فإننا نتحدث عن ماذا؟ نتحدث عن إجابة عن الإشكاليات المطروحة. طرحنا إشكاليتين، سيكون لنا إذن عنصران في الجوهر. طرحت 3 إشكاليات، سيكون لك 3 عناصر في الجوهر. واضح؟ طرحت 4 عناصر. إذن الجوهر سيكون منقسما أو سنسند له الأعداد 10 نقاط. 10 نقاط ستتقسم على 8 للتحليل وطبعا 2 للتأليف. نشرع إذن في النظر في مكونات التحليل. أولا العنصر الأول وهو صورة الواقع المأساوي. إذن قبل أن تشرع في عملية الإجابة حاول أن تضع إذن مدخلا لعملك. مثلا سننطلق بما يلي: بالعودة إلى قصائد الشاب وشوقي ندرك وعيا جليا بالواقع الذي يعيشه الشعب إبان فترة الاستعمار، ويتجلى هذا الوعي من خلال سعي الشاعرين الحثيث إلى تعرية الواقع وكشف مآسيه على مستويين. والآن سيقسم هذا العنصر، يعني صورة الواقع المأساوي، إلى عنصرين فرعيين. أولا العنصر الأول هو صورة الشعب، والعنصر الثاني صورة المستعمر. واضح؟ يعني عليك أن تعي بهذه الجزئيات وهذه التفصيلات. صورة الشعب، إذن رأينا في قصائدهم نقدا لهذا الشعب، هذا الشعب السلبي، شعب مستسلم. مثلا ما لك ترضى بذل القيود، شعب يرضى النوم لا يقاوم، لا إذن يرضى بالذل بالاستعباد، يحمي جبينه للمستعمر. كل هذه الأشياء سوف أذكرها كأفكار طبعا وأسند إليها الشواهد التي تدعمها وتجعل منها أفكارا، تجعل منها إذن فقرة متماسكة ومترابطة، فكرة مع حجة أو فكرة مع شاهد، تكون إذن أسلوبا جيدا. هيمنة الفكر الخرافي وانتشار الجهل بين العامة والساحقة مما نتج عنه الإيمان بقدرية الاستعمار. يعني أبو القاسم الشابي في إحدى قصائده عندما قال فلا بد أن يستجيب القدر، يعني أن القدر حينئذ هذا الشعب الذي آمن بقدرية الاستعمار على هذا القدر أن لا يكون موجودا، وعلى الشعب أن إذن يثور. فأنت لن تتحدث على الثورة، وإنما ستتحدث فقط
عن مظاهر السلبية التي يعيشها هذا الشعب. كذلك وجدنا مع شوقي على سبيل المثال التناحر والتكالب على السلطة، فوجدنا الأحزاب السياسية المصرية تتشاجر، تتعارك، تتقاتل من أجل نيل منصب وكرسي، في المقابل إذن يفسحون المجال للمستعمر من أجل إذن الاستيلاء على الوطن. الصراعات الداخلية كذلك، التقسيم، إذن تقسيم الوطن، تقسيم الوطن وفقدانه. بعدها إذن كذلك التعاون مع المستعمر، هناك من يتعاون مع المستعمر وإذن يقدم له يد العون من أجل مزيد البقاء. هذا العنصر إذن الأول أجبنا فيه عن جزء أولي وهو على 4 نقاط. العنصر الجزئي هذا على نقطتين. أجبت عن صورة الشعب، بعدها قم بتأليف جزئي لهذا العنصر. صورة الشعب إذن صورة سلبية لم تكن من فراغ، وإنما هي نتاج سياسة استعمارية إجرامية. وبعدها تنتقل إلى العنصر الجزء الثاني وهو صورة المستعمر، والذي سيكون على نقطتين. إذن صورة المستعمر: دخل المستعمر البلاد العربية بقناع المصلح، لكنه انتصب حاكما على البلاد والعباد، ينهب الثروات ويسلب الحقوق والحريات. دموية هذا المستعمر وإجرامه: نشره الجهل والخرافات بين الناس، إفساده في الأرض، سلب الحريات وفرض القيود، سياساته العدائية اتجاه المصلحين والمثقفين، على سبيل المثال نفي شوقي. بعد أن تتعرض إلى هذه صورة المستعمر، هذه السوداوية المشينة، تقوم بتأليف جزئي دفع هذا الواقع المأساوي في الشاعرين، يعني الشاب وشوقي، رغبة ملحة في الإصلاح والتأسيس لواقع بديل. وبعدها تمر إلى العنصر الثاني من عملك، ألا وهو التأسيس لواقع بديل. واضح؟ وهو على 4 نقاط. إذن يجدر بالتلميذ في هذا العنصر الإشارة إلى ضرورة الواقع، أو إلى صورة الواقع البديل، أي المنشود، التي تتناقض بالضرورة مع الواقع الموجود. ثم عليه الإشارة إلى المعاني الوطنية بالتركيز على المعاني التي يظهر فيها التأسيس والبناء لهذا الواقع البديل، مثل الترغيب والترهيب واستنهاض الهمم والتوبيخ والتهديد. إذن وهنا لا ينبغي أن نغفل الأساليب اللغوية المستعملة في بناء المعنى وفي تشكيله. من هذه إذن من مظاهر التأسيس للواقع البديل نجد أولا إذن بعث الأمل في النفوس البائسة اليائسة، الإشارة إلى أهمية التسلح بالإرادة والتفاؤل، إلى النور فالنور عذب جميل، إيقاظ الضمير وتوعية العقول النائمة، التحفيز والتوجيه نحو المقاومة بعيدا عن الاستسلام، استنهاض الهمم، الانهض وسر في سبيل الحياة، فمن نام لم تنتظره الحياة، الحكم والمواعظ، كشف مظاهر الفساد، تهديد المحتل بثورات تنهي سياسته الدموية. إذن كل هذا عنصر الثاني، التأسيس لواقع بديل. طبعا يمكن أن نضيف أفكار أخرى وشواهد أخرى. بعدها تأليف جزئي لهذا العنصر. لعب الشاعران دور المصلح الراصد للمآسي والفاضح للسياسات الاستعمارية، الراغب في دحر واقع منبوذ والترغيب في واقع مشرق تنعم فيه الشعوب بالحرية والكرامة. بعد أن قمنا بالتحليل العنصر الأول بجزئيه الفرعيين، صورة الشعب وصورة المستعمر، العنصر الثاني التأسيس لواقع بديل، أمر إلى التأليف الكلي. الشاعر الوطني، التأليف الكلي على نقطتين. إذن الشاعر الوطني شاعر واع يوظف عمله وعلمه ومعارفه في الدفاع عن وطنه وشعبه، فيقوم بالتوعية ويساهم في بناء وطنه مرسخا قيما ومعان وطنية وجب على كل الشعوب المضطهدة التسلح بها، إما للحفاظ على استقلالية الوطن وسيادته، أو لاسترجاع حرية سلبها مستعمر
غاشم. بعدها أمر إلى الخاتمة والتي إذا يسند عليها العدد ثلاث نقطتين. النقطة على الإجمال، مثلا الشعر الوطني متعدد المذاهب متنوع التجارب، لكن المقصد واحد وهو الدفاع عن الأوطان وتوعية الشعوب لتحقيق مستقبل أفضل. بعدها الموقف تأخذ عليه نصف نقطة، يعني أن تبين موقفك، قيمة الشعر في طرح قضايا العصر والذات بطريقة إبداعية. ثم تفتح الآفاق بنصف نقطة، إذن فهل وفق الشعراء في تحقيق مرادهم؟ أو فهل وجد الشعراء آذانا صاغية لتلك النصائح؟ وغيرها طبعا من الأسئلة الأخرى. تلاحظون أن العمل هذا كله الذي ذكرناه على 15 نقطة، بقيت 5 نقاط على اللغة والأسلوب. متى تمكنت من كتابة مقال أدبي بلغة سليمة مؤدية للغرض بدقة، فإنك تتحصل على العدد من 4 نقاط إلى 5 نقاط. اللغة المتعثرة أحيانا يعني فيها بعض الأخطاء اللغوية ولكنها مؤدية للغرض، فإنك تتحصل من 2.5 نقطة إلى 3 نقاط ونصف. اللغة المتعثرة كثيرا يعني مليئة بالأخطاء، أخطاء الرسم وأخطاء التعبير والأسلوب، ولكنها مؤدية للغرض، الأستاذ يفهم المقصد لكن بعسر، فإنه يتحصل على من 1 نقطة إلى 2 نقطتين. ولاحظوا دور اللغة والأسلوب في إكسابكم العدد. اللغة المتعثرة وغير المؤدية للغرض فإن العدد يسند من 0 إلى 0.5. بقيت سأشير إلى بعض الأخطاء الفادحة التي ارتكبها، إذا الأخطاء الشائعة التي ارتكبها مثلا تلاميذي السنة الماضية، لنجد أهم الأخطاء الواردة هنا. الأخطاء الشائعة في هذا الفرض، إذا حسب عملية إحصاء وجدت أن معظم هناك ترك للموضوع جانبا وكتابة ما تم حفظه من الإنترنت. هناك موضوع متداول في الإنترنت يتعلق بأن للوطن من الوشائج وهذا لو تكتبون هذه الجملة فقط سيظهر لكم هذا الموضوع. يعني وجدت أنه هنالك من يحفظ هذا الموضوع ويكتبه أو أنه يغش، طبعا هذه مسألة أخرى، وهذا إذا خطر رهيب أن تحفظ دون أن تعمل عقلك. ترك الموضوع جانبا إذن وكتابة ما تم حفظه من الإنترنت، وجدت هذا رغم التنبيه إلى خطورة هذه المسائل. أخطاء الرسم والتعبير خاصة رسم الهمزة، ذلك التي لا تكتب بالألف وإنما ذلك التكرار، وطبعا تغييب التأليف في أكثر من 90% من الفروض المنجزة، سواء التأليف الجزئية أو التأليف الكلي، يعني التأليف على 2 نقطتين والتأليف الجزئي على 1 نقطة أو حتى نصف نقطة. يعني عليك أن لا تهمل العدد هكذا، أنت تلقي ب2 نقطتين في سلة المهملات، إذا هذا أمر غير منطقي. عليك أن تعطي الامتحان حقه، وأن تعطي لكل عنصر من عناصر الموضوع حقه، وأن إذا تسعى لاكتساب عدد جيد لا أن تفرط في الأعداد. سوء توظيف الشاهد، إذن لا يتقن التلميذ توظيف الشاهد رغم عمليات التدريب، وقد قررنا إذن إن شئتم أن ننجز حصص هنا في اليوتيوب أبين فيها كيفية توظيف الشاهد ببناء فقرات وأفكار، إذن فكرة ثم نوظف الشاهد. فهذا إذن على الرحب والسعة، أنا موجود، اكتبوا لي تعليقا أسفل المقطع وسوف ننجز حصصا نركز فيها على توظيف الشواهد سواء في هذا المحور أو في المحاور الأخرى، وسأركز خاصة على هذا المحور. خاتمة ضعيفة، تغييب فتح الآفاق في 90% من الفروض المنجزة، يعني 90% من الامتحانات لا يطرح التلميذ فتح الآفاق، أي ذلك السؤال الذي يفتح لنا آفاق مواضيع أخرى. أنا قدمت لك نموذجا من نماذج فتح الآفاق، حاول أن تأخذه كنموذج واضح. فتح الآفاق بسؤال لا ينبغي أن نكون قد أجبنا عنه في الموضوع أو في تحليلنا، وفتح الآفاق على 0.5 يعني نصف نقطة، يعني لا تلقي بها أيضا هباء. إذن هكذا
أنهي هذا العمل. شكرا لكم على حسن المتابعة. طبعا ما أرجو أن يكون هذا العمل قد حقق فائدة ومنفعة. من له إشكالية أو استفهام أو استفسار فليتفضل بطرح إشكاليته أو استفساره أسفل هذا الفيديو، وطبعا لا ينسى الاشتراك بالقناة ودعوة أصدقائه لتعم المنفعة والفائدة. شكرا لكم. كان معكم الأستاذ أحمد الطيف. أرجو لكم التوفيق والنجاح والسداد. إلى اللقاء.